أخوان، مثل ما تعرفون شركة ما بين النهرين العامة للبذور هي إحدى شركات وزارة الزراعة، وإلها معامل داخل محافظة كركوك، وهناك تعاون وتنسيق ما بين الشركة والمديرية والمحافظة على أعلى درجات التنسيق. بخصوص موضوع الذرة الصفراء أخوان، احنا نطمئن الفلاح، انفتح مطار الضباع وراح يستلم يوميا الطاقة اللي مقررة له يوميا 800 طن، بواقع 300 طن على الخطة اللي موجودة في معمل تازة، و500 طن من الخطة اللي موجودة بمعمل الحويجة. وإذا صار عجز بين إحدى المعملين راح يعوض المعمل الآخر، بالإضافة إلى استمرار معامل تازة والحويجة استمرارهم بالاستلام وفق الآلية اللي عدت سابقا، وضمن أيضا 500 طن يكون بتازة و300 طن بمعمل الحويجة. حقيقة أخوان، احنا مشكلتنا في محافظة كركوك وباستلام الذرة الصفراء يحتاج إلى مساحات خزنية واسعة، وهاي المساحات الخزنية الواسعة صراحة ما متواجدة بشكل سهل اللي يمكن انه احنا نقدر نأجرها او ناخذها. وسابقا كانت تستخدم المطارات، وكان هناك تدخل جدا واضح من السيد وزير الزراعة، من السيد المحافظ، من السيد مدير الزراعة، بالاتصال بالسيد وزير الدفاع، وحصلنا موافقته. اخوان، مثل ما تعرفون محصول الذرة الصفراء لازم ينخزن على الارتفاع 50 سنتيم، وبالتالي نحتاج الى مساحات يعني عشرات الكيلومترات. هذا هو الخزن اللي الصحيح اللي ما يسبب افلاتوكسينات وما يسبب اصابات فطرية بالمحصول. احنا نوعد الفلاح وخاصة محافظة كركوك، لانه فلاح محافظة كركوك من الفلاحين اللي الشاطرين والمثقفين، لأن هو الفلاح أول من أدخل هجن الذرة الصفراء في العراق هو الفلاح من محافظة كركوك. وحضراتكم يمكن ما يعني تعرفون شنو معنى الهجين اللي هو ينطي 3 أو 4 طن بالدونم، في حين كانت الأصناف التركيبية تعطي لها 700 أو 500 أو 600 كيلو. فلاح كركوك فلاح ذكي، فلاح نشط، فلاح مثقف. احنا نوعده ان شاء الله ساعين باستلام كامل الكمية المنتجة، وانا سبق ان شاء الله على بداية السنة ايضا نمشي باتجاه رصد التخصيصات، وان شاء الله بمطلع العام ما يكون موعدنا طويل وياه، ان شاء الله نصرف الى محافظة كركوك الى مزارعين محافظة كركوك، وان شاء الله راح تكون هي المحافظة رقم 1 بالصرف. وهذه خليه يسجلوها علي ان شاء الله. يعني انا مشيت بهالاتجاه هذا، وان شاء الله في بداية السنة بتسهيل الله نبدي نصرف للفلاحين مستحقاتهم.